بتعرف شغلة شوريا؟ في مرة بالشتوية تشققوا شفايفي، بيدي اقترحت علي انه اقطف وردة حمراء وحط على وراقها شوية حليب ودلكها على شفايفي. قطفتها بس كان في نحلة بهي الوردة وعضتني بقوة من خدي كمان. وجعني كتير، بعدين من وجعي نسيت شفايفي. هلا انت برأيك بتهمني قصصك اللي عم تحكيها؟ انا هلا ما بدي افكر باي شيء الا بصحة امي. انت ما بتهميني ولا حتى اي حدا تاني. لما كنت صغير ولا مرة سمعت كلام امي. كنت اعمل اللي بيرضيني، اعمل كل شيء بدي اياه، ولهذا السبب امي هلا بهالحالة، بسببي هي مريضة هلا. شو انت ضعفان نظرك وما عم تشوف يعني؟ ما فيك تنتبه؟ شوريا طلعت لنا مشكلة، الطباخ اتصل، نحن قدمنا على عقد المؤتمر الدولي اللي بيصير كل سنة، وكمان بدهم يجوا المندوبين على المطعم، وبعد ما يذوقوا اكلنا بدهم يقرروا قائمة. شو بتتوقع مني ساوي؟ شوريا انت الوحيدة اللي فيك تساوي. الطباخ ما رح يعرف يتصرف ولا رح يقدر يحضر الاطباق من دون وجودك. ما حدا بيعرف شو بده يعمل. ليك فيكي، هي مشكلتك انت، تصرف ماشي؟ حاجتك شوريا، الكل معتمد عليك، هذا واجبك. الموظفين ما بيعرفوا يتصرفوا، لازم توجههم شوريا، انت الاساس بكل شيء، والا بتسكر المطعم. نحن لازم نسكره. انا ما بيهمني بهالوقت الا صحة امي، بدي ركز عليها هي وبس، هي اللي بتهمني هلا. لهيك رجاء لا تتوقع مني اي شيء لو سمحت. أهلا وسهلا. شكرا لكم. أستاذ، في عالم كتير بتتباهى بحالها، بس هن ما عندهم شيء عليه القيمة. مثلا مثل أصحاب هذا المطعم، هن أغلب الوقت مسكرين. فقدتوا كل شيء؟ ايه كل شيء. سكر منيح، سكر منيح. كل الأمور تمام. كثير منيح. لا أستاذ، ما في شيء من هالحكي. إذا كنت مضطر إنك تروح على الشغل فيك تروح، أنت اهتم بالشغل، أنا رح دير بالي على خالتي وضل هون. شكرا مهك، خليتيني حس بالراحة كتير عن جد. بتعرفي ليش؟ لأنه بعرف إنه أنت موجودة، وكمان أنا بعرف إنك رح تهتمي بكل شي هون. شو بدي أقول لك مهك؟ روحي واستلمي المطعم، يلا. حالياً أنت بتكوني صاحبة هذا البيت والشغل كمان، صح؟ روحي. رجاء شوريا، كون منطقي شوي. اسكتي مهك. أنت ما في عندك أي حلول لمشاكلي، لهيك ركزي على اللي لازم تساويه وبس. إذا أكلي همي ليش ما بتتفضلي؟ وبتروحي بتديري المطعم كله، روحي. مثل ما بتعرفي أنا نقلت كل ممتلكاتي على اسمك، لهيك يلا روحي ديري المطعم لشوف. فيكي، روح جيب هدول الأدوية لأمي. ماشي أخي. شوريا، أنا بحياتي ما طلبت منك أي شيء، لا هذا البيت ولا حتى شغلك. توقعت دائما أنك رح تكون صادق معي وما تخبي، بس أنت ما فيك تعمل هيك. مشان هالسبب لا تتمسخر علي لأني صاحبة هي الممتلكات. على قد ما فيكي مهتم حكى هذا الحكي لأنه بيعرف إنه المطعم هاد مو مجرد مطعم بالنسبة لإلك شوريا، هو حلم. حلمي يتحقق. شو هو الثمن؟ المطعم ما عاد يهمني، وإذا مطعمي رجع اشتغل
أو انحرق، ما عاد يهمني لا هذا الشيء ولا غيره. أنا بتهمني أمي بس، وما بدي أتركها لحالها بهالوقت هاد. فهمتي؟ اتركيني روح، ما بعرف خلص لوين عم بقول لك بتلازم وقفي، روح. لا تتسرعي ولا تخلي انانيتك هي اللي تسيطر عليكي. ما عندك مكان تروحي عليه، وين بدك تروحي مع هدول الاغراض؟ اعملي مثل ما قال لك فيكي، فوتي على غرفتك ولا تزعجي حدا. يلا فوتي. لك وقفي، تعالي تعي، فوتي لجوا وخلصينا بقى. يلا تعالي. استاذ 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 عملت قائمة بالمواد اللازمة مشان تعمل الخلطة، وأنا حطيت المقادير اللي لازم ينخلطوا. وينها مهك؟ استاذ المدام مهك كانت بالمطبخ من شوي. بالاذن. شو هذا المكتوب هون؟ شو هو الشغل اللي لازم تساويه؟ أنت مو قلت لي امبارح إنك رح تضل مع أمك لتنتبه عليها؟ لهيك جهزت لك قائمة من المواد لتعمل الخلطة حتى أقدر روح وخلص كم شغلة كتير مهمين. فهمت. فيني أعرف شو هو هالشغل المهم كتير؟ ليش لا تتركي أمي وتروحي من شانه؟ لوين رايحة مهك؟ أنا لسه ما خلصت كلامي. مهك! وقفي! مهك! ردي علي. أنا سألتك لوين رايحة؟ شوريا، فهموني انتو شو عم بيصير معكم؟ ليش عم تتخانقوا مرة تانية؟ شو صاير بيناتكم؟ على الأقل بهالوقت لا تتخانقوا. سأليها لإلها لوين رايحة يا مدام؟ حتى أنها ما جاوبتني على سؤالي وتاركة أمي لوحدها. شو بهالحالة؟ أنا مو تاركتها لوحدها. وكمان أنا حضرت مواد الخلطة لحتى يحطها المسا، وخبرته كيف لازم يعملها، وقلت له على موعدها، وهلأ رايحة مشان شوف وضع مطعمي. مو أنت قلت لي إنه الشغل هو مسؤوليتي أنا؟ طيب أنا رايحة لحتى أنهي مسؤولياتي التانية. لك انت شو اللي صاير لك؟ شو مفكرة حالك انه إدارة المطعم كتير ضرورية هلا؟ بعدين انت بتعرفي شي عن المطعم؟ شو رح تعملي هنيك انت هلا؟ ما بتعرفي شي عن الشغل. شوريا، أهلي علموني إنه الشغل مانو على كيفي، هو إجباري عني. إذا نحن ما اشتغلنا ما رح نقدر نطالع مصروفنا. بس أنت شو اللي عملته؟ أنت درت ظهرك على مطعمك اللي بنيته، وتجاهلت حقيقة إنه هالمطعم مو بس شغل، هو حلمك. وعلى فكرة هو كمان حلمة لأمك يلي حققتوه سوا. وقت اللي رح يرجع لوعيها رح تنزعج كتير إنه الشغل تدمر وهي مريضة، وأنت كنت السبب. وصح، أنا هلأ ماني تاركة خالتي لوحدها، وما أنا وحيدة. أنا رح أترك معها ابنها المسؤول والمتعلم جنبها هون. أنت فيك تتصل فيني بالوقت اللي بتختاره، إذا ما فيك تهتم فيها لوحدك. شوريا، أنا وعائلتي ناس عاديين كتير، تعلمنا إنه الشغل والارتباطات أهم شي، وهذا الشي ربينا عليه وتعلمناه من نحن وصغار. بصراحة شوريا، اللي قالته هلأ مهك كان كله صحيح. وانت خالتي ليش واقفة بصفها؟ شو الغلط اللي عم تعمله مهك؟ لازم شي حدا فيكن يتصرف بشوية وعي ابني.
اسمعوني منيح، بدي اياكم تنتبهوا كتير منيح للضيوف وبدنا نهتم فيهم. واهم شيء كمان هي النظافه، بدي اياكم تكونوا كتير حذرين. ماشي مدام. وكمان رح روح شوي وبرجع لكم. لازم ننتبه على كل التفاصيل. مهك طلعي. عمي عادي. كتابتها أبداً مو مفهومة. ما عم أعرف أقرأ خطها. لازم أعطي أمي الخلطة. كيف بدي ساويها هلأ؟ لازم دق لمهك وأسألها. هذيك الطاولة خلصناها، بيان هي بس لازم هذيك. تستعجلوا اكثر. ايه فهمت عليك. ايه ايه شوريا؟ ليكي مهك قلي لي شو هي القنينة الصفراء؟ قصدي قديش لازم حط منها؟ قنينة صفراء؟ أوراق الريحان. لا تخاف مشانهم، بفيدوها لخالتي. مهك خطك بنوب مو مفهوم. قلي لي انتبهي. انت كيف بتكتبي بهالطريقة؟ ما عم افهم خلص شيء. هيك تمام. بكل الأحوال قولي هلأ شو لازم ضيف لأوراق الريحان؟ استنى دقيقة، رح أطلع لبرا مشان اسمعك منيح. طيب اسمعي، لا تنهي المكالمة، رح استناكي. طيب ايه انت استنى خلينا شوي. شوي. إيه، تمام. فهمت عليك. مدام شو اعمل هلا بهذا؟ صح، تدخلوا لشوف. ما تاكلوا. سوريا دقيقة بس. ليكي هلا منحط هي هون. هون؟ ايه وبعدين منحط البهارات فوقها. تمام. ايه شوريا، لحظة ماشي. وبرجع لك. مهك لو سمحتي قولي لي كيف بدي ساوي الخلطة رجاءً، فيكي بعدها ترجعي على شغلك. فطر. فطر شو؟ لا شوريا مو لإلك. طيب اسمع، خذ معلقة واحدة من القنينة الصفراء واخلطها مع مي مغلية، ماشي؟ طيب ماشي مدام. لا مو لإلك. اسمعي هلا خلطي الفطر مع المرقة وخليهم يغلوا، ماشي؟ مهك شارمة، فيكي تركزي على شي واحد لو سمحتي؟ قولي شو بدي اضيف على المي المغلية. ايه رح اقول لك. مدام شو بدك يعني اعمل بعدها؟ بتعملي فطيرة التفاح. اتركي الطبخة وفطيرة التفاح. بالاول قولي لي كيف بدي ساوي هالخلطة، انا ما عم امزح، امي حالتها عم تسوق وانت مو فاضية. كل اغراض شوريا الغربية بترجاك لتعصب، رح اقول لك شو الخلطة. اسمع واكتب. خذ معلقتين من القنينة الزرقاء الموجودة على الطاولة، وكمان خذ معلقة واحدة من المادة اللي بالقنينة الصفراء. ايه وشو كمان؟ اغليهم بالمي اللي موجود فيه وراق الحبق، ماشي؟ وبس تغليهم خذ السكر، وهو رح تلاقيه يمكن جنب القنينة الزرقاء اللي عندك، ضيفه فوق الخليط. اتصل فيني بعد ما تخلص هدول لأقول لك شو بدك تعمل بالباقي، ماشي؟ اتفقنا؟ مهك لك شو مفكرة حالها عم تساوي هي؟ مفكرة حالها رح تصير أفضل سيدة أعمال؟ مهك شارمة. تروك، أنا طلبت منك تساوي شي هون؟ أنت خلطت الأناني كلها. آسف أستاذ، أنا بس فكرت إنه رتب كل شيء. لا تخليني يطلع جناني وأضربك هلا، اطلع برات الغرفة بسرعة.
يلا روح من وشي. مطعمكم مبين كتير ظريف. شكرا كثير لك استاذ. عن جد كتير ظريف واكلاته كتير طيبه والعصير طيب كمان. شكرا كثير استاذ. بس قولي لي ماني شايف السيد شوريا كنا هون. شو القصة؟ في شي مشكلة؟ لا استاذ، السيد شوريا كنا ماله موجود هون، بس المدام زوجته ما هيك شارمة موجودة. الحقيقة هي القائمة اللي محضرنا اليوم، بتمنى تعجبكم. ايه فيكي هدول ايه منحطهم تمام هون. تمام. تمام. وبعدين منحط هي جنبها. ايه تعالي ساعدي. لازم روح على البيت بس يخلص الأكل. أكيد شوريا بيكون خايف. فيكي وبريا بيهتموا بالمندوبين. فيكي اعطي التليفون لمهك بسرعة، في شي كتير ضروري. مدام قال المندوبين حابين يشوفوكي، رجاء تعي بسرعة. ماشي. ايه فهمت انتبهي عليك. منيح تمام. على الأكل. ماشي ايه يلا. ما هيك. فيكي استنى دقيقتين وبرجع. ماشي تفضل. خالتي مانا منيحة بنوب، لهيك ما بقدر طول هون أكتر من هيك. الو. ايه شوريا المندوبين موجودين هون وما هيك راح تشوفهم، خليها تدق لك بعد شوي. ما بيهمني، روح طلعهم لبرا، حرق المطعم. خلي مهك تحاكيني فورا بسرعة. ماشي اخي. الأكل كتير طيب مدام كنا، بس هاد مؤتمر دولي، في مندوبين من اليابان وفرنسا وألمانيا والهند وسنغافورة وغير هدول، لهيك لازم يكون الطبخ فيه أكلات هي الدول. وطبعا الأطباق اللي رح تعملوها حضرتكم لازم تعكس ثقافة الدول المشاركة. أنا كتير آسفة، بس ما كنت بعرف بهي القصة. مو مشكلة مدام كنا، انت اجتزتي المرحلة الأولى وهلأ لازم تشتغلي على باقي الأطباق. رح نجي جولة تانية لندوق بعد 3 أو 4 أيام، صح؟ مدام كنا رح تخبرك عن الموعد المحدد. ماشي؟ ايه اكيد استاذ. نستأذن منكم، بدنا نمشي. أهلا وسهلا. تفضل تفضل تفضل. تفضل. شرفتونا. مع السلامة. بريا ليش اتفقتي معهم؟ شو بدي أعمل؟ إيطاليا وفرنسا وألمانيا ما بعرف حضر أكلاتهم، ولا حتى بعرف شو لازم ساوي. ما هيك مكالمة من شوريا، في شي كتير ضروري. سيد فيكي، نحن لازم نقنع المدام مهك بأي طريقة إنه تستلم العقد مع المندوبين، وإلا أنا رح أخسر وظيفتي. لو سمحت أستاذ. إيه شوريا؟ مهك أمي عم تطلع حرارتها وما عم تنزل الحرارة أبدا. شو؟ أنت ما عملت اللي قلت لك عليه؟ ما فهمت كيف بدي أحضر المرهم وما عرفت أعمله. ما فهمت شي من خطك كمان، وفوق كل هذا الشي إجا أفرة وخلط لي كل الأناني مع بعضهم كمان. اسمعني شوي، اسمعني. في أنينة زرقاء، خذ منها معلقتين صغار. إيه وخذ معلقة كمان من الدواء اللي بالقنينة الصفراء، اغليهم بالمي وضيف ورق الحبق فوقهم، وبعدين ارجع حط فوقهم من هديك القنينة. ولا تنسى كمان انه لازم تحط نقطتين من زيت النعناع، وبعدين بدك تحط شوية ريحان. مهك ما عم أفهم عليكي شي. طيب خلص اهدى، أنا جاي فورا. فيكي أنا لازم روح بسرعة، أنت تصرف. إيه؟ خليني أروح وصلك. لا أنا بدبر حالي. ماشي. إيه أعطيني الدكتور، بدي أحكي معه بسرعة. الدكتور عنده عملية جراحية هلأ بده 2 ساعة حتى يخلص. شو؟ شوريا حرارتها ما عم تنزل من الصبح ابني. حرارة جسمها عم تزيد، لازم نلاقي حل. مدام أفر خبرني كيف خالتي؟ مدام انت كثير تاخرتي. من شوي الاستاذ اخذها على المشفى. شوريا بترجاك
الرقم الذي طلبته خارج التغطية حاليا، يرجى المحاولة لاحقا. مدام، لازم تتبعوا التعليمات اللي قلت لك عليها شوريا كنا. هي لازم تضل تحت المراقبة هلا، وانا برجع لعندها. شوريا، ما أنا رايحة أجيب الأدوية. لا تفوتي. أنا ماني بحاجتك لتعتني بأمي، فهمتي؟ روحي ارجعي اهتمي بمطعمك، يلا. إذا الأولوية عندك للشغل فروحي. شوري أنا آسفة كتير، أنا كل همي إني ساعدك. خلص بكفي مهك، بلا هالحكي الفاضي وحاجة بقى تتظاهري. لو إنك كنتي مهتمة بأمي وفيني كنتي بقيتي بالبيت ودرتي بالك على أمي، وما كنتي رحتي على المطعم لو شو ما صار. لما اجيتي على البيت كنتي جاية تهتمي فيها، مو منشان تلبي طلبات المطعم وبس. وركضتي على المطعم لما حسيتي إنه رح يخسر، وقتها نسيتي كل مسؤولياتك. فيك تروحي تكملي. شوريا لا تحكي معي هيك، أنا كنت مجهزة كل اللي مطلوب مني قبل ما أروح. فكرتك رح تقدر تعمل الخلطة. ليك شوريا، لو كنت بعرف إنه خالتي هيك مانا منيحة أنا ما كنت رحت لأي مكان. أنا آسفة، بس رجاءً بترجاك لا تفهمني غلط. ما في شي بالنسبة لإلي أهم من صحتها لخالتي. بس هيك في تناقض وكتير كبير كمان بين حكيك وبين أفعالك. أنا من اليوم ورايح ما عاد رح أروح على المطعم. أنا آسفة خالتي، هذا كان غلطي أنا. بوعدك ما عاد أعيدها، ورح ضلني هون جنبك. الو استاذ، ما هيك ما عم ترد على اتصالاتي؟ لو سمحت بدي احكي معها بشي ضروري كتير. اسمعي، بعد هلا لا تتصلي فيني حتى تطلبي مهك ابدا. كلامي واضح؟ حاضر استاذ. بس مهك انت ما غلطتي باللي عملتيه بنتي، انت سويتي الشيء اللي شفتيه صح. خلص ما في داعي تزعلي. مرت عمي، أنا فكرت إني بقدر على البيت وعلى الشغل، بس طلعت ما بقدر عليهم. ليكي بنتي، مهمة كتير صعبة على أي بنت مثلك بهالعمر هاد، إنه تدير مسؤولية بيت وشغل مع بعضهم وبهالوقت. بس انت بتعرفي كيف لازم تتصرفي وشو الشيء اللي لازم تساوي. لا يا مرت عمي، أنا خلص ما عاد روح على المطعم. ما بدي سبب أي أذى لعائلتي حتى أكون ناجحة. أنا ما برضى من هون لحتى تتعافى خالتي. أنا رح ضل جنبها وما رح أتركها. إذا اضطريت على أي قصة بشتغلها وأنا بالبيت. كانتا أنا بدي أحكي مع مهك. لحظة مانسي بدها تحكي معك. الو مهك. اهلين مرت عمي، بدي اقول لك شغله، انا رح اجي لعندك او بدي ابعت نهال لعندك، بتساعدك وبتبقى جنبك، ماشي؟ باقي الامور لا تاكلي همها. صدقيني ما بتعرفي قديش مشتاقين لك هون، مفتقدين لك كتير. حاولي انك تزورينا عن قريب، واي شيء بتحتاجيه بس اتصلي فيني. ايه مهك، فهماني عليكي. ماما اعملي لي قهوة.
سونال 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 حبيبتي سونال كيف بنتي صار هيك؟ شو صار معك؟ هاتي مي. سونال ردي علي مرت عمي شو صار لسونال؟ الو مرت عمي مانسي مرت عمي كانتا. الو رامي تعال بسرعة رد علي. سونال بترجاكي فتحي عيونك. سونال شو اللي صار؟ سونال شو صار بدي؟ سونال يلا بسرعة خلينا ناخذها لبرا قوم. خالتي أنا لازم أروح على البيت فوراً، صاير شي لسونال، بظن إنه حالة طارئة، ما عم أقدر إني أتواصل مع أي حدا من البيت، ما بعرف شو صاير. ما هيك لازم تروحي على البيت فوراً، خبرينا إذا في شي خطير. إيه بظن لازم أنطر شوي، رح حاول أرجع أتصل فيهم مرة تانية، بركي مو صاير شي معهم ووضعهم منيح. فيكي تروحي على البيت فوراً، القصة ما بدها انتظار، لأنه إذا بيصير أي شي مو منيح لعائلتك، أنت وعائلتك رح تلوموني وتعتبروني أنا السبب فيه. شوريا، بعتقد العالم مانو ملكنا وبين ايدينا. خالتي مانا منيحة وسونال ما بعرف شو صاير لها، بالمطعم الأمور مو منيحة، وأنا قد ما فيني عم حاول ساعدك وعم كون معك. وإذا أنت حابب تساعدنا حاول تعمل شي كرمالي شوريا، وحاجة ما تبهدلني طول الوقت. ممكن؟ شوريا ما هيك حكي صح، لما تشوف الأمور انحلت وقتها فيك تكمل خناقتك معها. طيب حقكن علي، أنا عندي شغل بدلهي، رح وصلك بطريقي. وكمان إذا بدك ترجعي بتلاقيني على الباب الرئيسي. ما هيك؟ روحي بسرعة يلا. قربوا البطاطا، قربوا تازة البطاطا بلدية. تفضلي. ما بعرف شو اللي صار بالضبط، بس شفتها غميانة وواقعة على الأرض. لا تقلق، بظن كل الأمور رح تكون منيحة. مو معقول، شو صاير لبنتي سونال؟ يا ترى بفوتوا بسألهم عنها؟ صرت قايلت لها 100 مرة ما بيصير تنسي فطورك، بس هي ما بتسمع مني، بتضل تحط لي أعذار. أمي مو مزبوط، أنا شفتها لسونال وهي غميانة وراكي على الأرض، بس كنتي مشغولة بالحكي مع مهك، ما بتهمك سونال. مهيت أنت اسكت. وليش عم تسكتوا لمهيت؟ ليش لازم يسكت مهيت أصلاً؟ هو معه حق بكل اللي قاله وهي هي الحقيقة. فعلاً كانتا ومانسي ما عطوا أي اهتمام لسونال. خلص بكفي بقى. ليش بدك كان يسكت جيفان؟ انتو ما عاد عم بهمكن شي غير مهك ومشاكلها إلن الأولوية. وباعتباركم مهتمين بس بمهك ومشاكلها، ما عدتوا اهتميتوا بمشاكل حدا تاني بهالعيلة. لا عمي لو سمحت لا تقول هيك، أمي وخالتي ما قصروا معي أبدا. صدقوني ما في شي من هاد، أنا وكانتا كنا خلص مانسي بكفي، ما بدي تعطيني أي تفسير. ايه خبرينا دكتورة، وضع منيح ولا سيء؟ ما في داعي تضل خايف هيك مدام، عندي أخبار حلوة إليك. بس الناس المحظوظين واللي بعمرك هن اللي بيبقوا حتى يشوفوا أحفادهم قدام عينهم. مبروك. اتفضلي دكتورة، رح نوصلك على البيت. مبروك. ألف مبروك. ألف مبروك. مبروك يا بني. مبروك لكم. أنا رح أهتم لك بالطفل تبعك. مبروك ستي حبيبي. ألف مبروك. ألف مبروك إلنا كلنا، عن جد انبسطت كثير. مبروك مبروك. مبروك ستي. ايوه اجوا يلا يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا عيني يلا شوفوا لي الحرام يلا
هلا بكفي. ايوه بابا ايوه، لا توقفوا، يلا يلا يلا. مبروك عليكي، وهلا صار وقت نحتفل طول اليوم. مبروك. ست بيدي انت كتير حلوة، بتمنى لك السعادة طول العمر. بهالمناسبة السعيدة خدي هدول مبروك. إلك كلهم. يلا يا جماعة خلونا نروح. هلا لازم تسمعوني. هلا بما اني انا رح صير جد، بدكم تنبسطوا فيني، يلا زقفولي. يلا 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 قوم. يا عيني، يا سلام يا سلام. ايوه بابا. يلا ايوه ايوه رصي امي رصي. ايوه ايوه تعال. ايوه ايوه يلا يلا اخي يلا. ايوه ايوه يلا يلا يلا. وعي مصاري، خذوا مصاري قد ما بدكم. يلا ايوه ايوه يلا يلا ايوه يلا يلا يلا. يلا يلا. مو قلتي لي انه صاير شي طارئ صح؟ هي هي هي. لكن ليش قاعدين عم يحتفلوا هيك؟ هي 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 هي. تركت موبايلي بالسيارة. انت فوتي، انا يلا يلا الكل يلا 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 الكل يلا يلا يلا. يا روحي يا روحي، رح تصيري هلا، رح تصيري عمي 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 مهك عمي عمي. يلا مبروك. يا عيني. يلا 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 يلا. داك شبكون. يلا ورجونا الراس. يا عين. مبروك مبروك علينا كلياتنا. ايوه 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 حبيبتي. مبروك علينا كلياتنا. ايوه مبسوطة تشوفك. يلا بدنا تكوني مبسوطة على طول. يلا. ألف مبروك موهيت. شكرا شوريا. سونال، خلينا نفوت حتى ترتاحي، لأنه مو منيح لإلك تبقي هون. يلا فوتي. وانتو شكرا لكم، فيكم تروحوا. مانسي، نهال، فوتوا لجوا. بس بابا. نهال أنا قلت فوتوا لجوا. رافي عمي ورافي ومهيت لساتهم مزعوجين. مرت عمي لا تهتمي، أنا مقدرة الموضوع. ما رح يكون سهل إنه ينسوا الشي اللي صار بسهولة. هاي الأوقات كتير صعبة. مرت عمي يلا فوتي وراهم. انتوا لازم تضلوا متفقين مع بعضكم دائما. نحن اجينا لأنه فكرنا إنه في شي خطير. كارونا كيف صارت؟ أحسن بكتير.
رح يطالعوها على البيت. مهك هلأ أكيد حاسة بالوحدة. مرت عمي ديري بالك على سونال منيح، نحن رايحين. هات لك هات. يلا يلا الريانة، يلا يلا بندورة، تازة قربوا على المشمش، مشمش المستوي، قربوا بلدي، كرز قربوا على الكرز، اسواق اليوم. تعال نشتري من هاي. بسببكن انتوا الاثنين سونال بنتي تركت البيت. رح استغلهم هن الاثنين مع بعض لحتى رجع بنتي على بيتها. مهك وشوريا رح تعرفوا شو يعني الشعور لما عائلتكن كلها تطلعكن برات البيت. خليتونا نفترق أنا وبنتي قصداً عن بعض. رح خليكن تمرقوا بنفس الشي يا مهك، ورح تشوفوا هذا الشي بعيونكن وقت اللي انتقم منكن. الو مهك بنتي، لا تسكري التليفون، انا خالتك شيتال. ما بعرف شو صار، حياتي كلها صارت تعيسة وحزينة بسبب أفعالي. صرت لحالي وبنتي سونال تركتني كمان. مهك رجاء اعملي شي من شاني. بترجاكي لاقي طريقة ساعديني لحتى التقي مع بنتي سونال لو مرة واحدة. مهك أنا رح أترجى الكل إذا هالشي بيجيب نتيجة. ما فيني ضل بعيدة عن بنتي طول عمري مهك. ما بعرف قديش لسه بدي أعيش لحالي. ما بعرف بدي أعيش باقي عمري مع بنتي. خلص خالتي انتي لا تقلقي، أنا رح خلي الكل يقبلوا، وأنا واثقة إنه الكل رح يقتنعوا بحكي، لأنه عيلتي بيحبوها لك. سونال وفوق ما بتتصوري. لو سمحتي ما بدي إياكي تقلقي. انتبهي على حالك. شكراً حبيبتي. انت حياتك الخاصة مانا منيحة. كيف بدك تساعدي الناس التانيين الليل؟ عانيتي كتير بسبب هي شيتال وهلأ بدك تساعديها؟ غريبة. كيف بتقدري تكوني بهي العقلية؟ مع حق عيلتك تكون مزعوجة منك. شوريا، كلياتنا ممكن نغلط وكمان منعصب، وأنا متأكدة إنك فهمان علي. خالتي شيتال كمان غلطت، بس هلأ هي ندمانة على أفعالها وبدها تلتقي ببنتها. وين الغلط بهذا الشيء؟ كمان سونال بتكون بنتها وإلى الحق إنها تشوفها. ليك شوريا، بما إنه سونال هلأ حامل أكيد رح تحتاج إنه أمها تكون جنبها بهذا الوقت. أنا ما بوافقك إنه شيتال تغيرت أو حتى عرفت شو هو غلطها. بتعرفي العالم اللي مثل شيتال مستحيل يتغيروا أو يتحسنوا، بس أنتي ما رح تتعلمي أبداً. روحي ساعديها وأنا عم خبرك، ومتأكد إنك رح توقعي بنفس الشيء مرة تانية. بس شوريا، رجاءً مهك، أنا بقدر أبني مثل هي الإمبراطورية الكبيرة لأني بقدر أفهم الناس من تصرفاتهم منيح.